السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة ومضة البيوت في فيديو جديد إن شاء الله، اللي كنتمنى أنه يلقاكم بصحة جيدة وبخير وعلى خير يا ربي. لأول مرة كيشوف القناة ما تنساوش أنكم تابونوا معنا وتسجلوا معنا بالضغط على زر الاشتراك، وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بالضغط على زر إعجاب، وكذلك تحفيزنا ودعمنا بتعليقاتكم المحفزة إن شاء الله. كيف ما لاحظتوا أن كانت شتيوة تبارك الله هذا الأسبوع دازت، يعني شتيوة ما شاء الله كيف ما شفتوا. وكنقول لكم هذا الفيديو من أمام المنزل، يعني جو رائع ومناظر الطبيعة كيف ما كتشوفوا. وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو اخواتي. وقبل ما نشارك معكم هذا الفيديو نخليكم تستمتعوا بمناظر الطبيعه، بغيت نعرفكم على قناتي الجديده اللي فتحتها جديده، هي اللي كتخص بعالم الباديه. قناه اسمها عالم الباديه، وكذلك تخص يعني بالباديه وكل ما هو يختص بالباديه. كنتمنى انكم المتتبعين ديال هذه القناه انكم تمشيوا وتشوفوها وتديروا عليها واحد الطليله ودويره، وكذلك حتى هي تدعمونا فيها وتشاركوها معنا، تشاركوا معنا يعني الاراء ديالكم في التعليقات. وان شاء الله غنخليكم مع يعني مع لقطات في هذا الفيديو اللي كنت نقلتهم لكم من بعض الجبال قرب المنزل في البادية، اللي نتمنى أنكم تستمتعوا بها مزيان. كذلك فيها هذا الفيديو فيه أمداح نبوية إن شاء الله تعجبكم. وما تنساوش تمشيوا للقناة الجديدة عالم البادية اللي غنحط لكم إن شاء الله الرابط ديالها في صندوق الوصف. وعالم البادية انا غنحط لكم ان شاء الله الصورة ديالها هنايا ان شاء الله. وغنخليكم مع هاد اللقطات وهاد الامداح النبوية. ومن عجم نبينا الأمير الناهي، فلا أحد أضر في قولي لا منه ولا نعمي. هو الحبيب الذي ترجى لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. حبيبنا محمد
الهموم هب بالنبي واسأله كشف الهموم بالآل والصحب الهداة النجوم بالآل والصحب الهداة النجوم ولذ بهم يا صاحي تحيا سعيد ومن عجم نبينا الأمير الناهي فلا أحد أضر في قول